Assalamu alaikum, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que tout le monde va bien. La vidéo تاع نقصروا شويه sujet général. يعني قبل ما ندخل لان سوجي جينيرال راح نهضروا بزاف على حوايج، نعاودوا نولي فيت في الانتاج الطاقه بارابور الفيديو اللي درتها، سياسه فتح القنصليات وشويه تاريخ. Ça marche, on va parler un petit peu de tout ça. قبل ما ندخل السوجي انا حنريبوندي لواحد لابوني، جو كخوا il est abonné ولا جو سي با، والله العظيم ما على بالي. جيسبر كي va se désabonner parce que بدا يكسر لي راسي. واسمو عبد دقه بركات. هذا عبد دقه، يا عبد دقه انت سيغمون من الغرب الجزائري، نحيو ناس الغرب الجزائري. نعطيك واحد لا كلاسيفيكاسيون. انت من الهيشر، انت هيشر، انت يا هيشر. دونك سمعها 3 فوا. درت لكم انا فيديو وفيديوهات وين اكسبليكيت où j'ai essayé, tenté d'expliquer avec des choses prouvées باللي الانسان عنده مشكل في تخزين الطاقه qui a un rapport direct مع les énergies renouvelables هادوما، l'éolien, le solaire, géothermie, كيما يقول لكم production élec بلي centrales hydrauliques اللي يخدموا كيما يقول لكم اللي يستعملوا les vases, le principe de vase communicant, c'est-à-dire le barrage يدور turbine, elle recharge des batteries, donc les batteries يعاودوا démarrer في الليل، اشياء من هذا القبيل. c'est-à-dire يعاودوا يطلعوا la pression الفوق في البراج يعاود يهبط، et ça tourne en canard, c'est ce qu'on appelle tourner en canard. principe physique simple، يعني الناس كيما يقول لكم للتبسيط والتسهيل. انا لو لونغاج تاعي للتبسيط والتسهيل. اذا انت قريت، باسكو انا جاب لي ربي قريت وعندك رونجاس ولا سماله 44 في راسك ما تفهمش انت يا عبد دقه بركات، انا حنقلعك من لاشين. دوك تحب تريبوندي ولا تدخل في الحيط، سي لا ميم شوز. فهمت هاد لي برانسيپ هادوما دون لونسومبل. نفهم الناس باللي هاد الدول العظمى ne trouvent pas de moyens concrets assez performants et efficients, c'est ce qu'on appelle l'efficience, ou يكون efficient et performant اللي يسمح لهم يتماشاو مع la consommation globale. C'est ce qu'on appelle l'énergie motrice تاع بلاد. يا عبد دقه بركات، راك تهضر مع انسان شركه سويسريه عظمى كبيره عندها اسهم في العالم باسره، عيطت له باش يلقى لها حلول. عنده اون ميسيون تاع 4 سنين نلقى لهم حلول بور لوبتيميزاسيون. سيتادير راني درت وشفت كاع الاطوار تاع انتاج الطاقه اون جينيرال، راني جيت عندهم بور اوبتيميزي. سيتادير باش السويسريين يعيطوا الجزائري بوخنونه خراي حاشاكم كيما انايا، ما لقاوش سويسري، ما لقاوش الماني، وعلى عيطوا لي باسكو انا جو سوي دون مون ميتيي c'est de l'optimisation, c'est-à-dire leur chercher des solutions pour optimiser et économiser l'énergie et augmenter la performance تاع الماتيريال تاعهم. لازم تفهم مع منك تهضر يا هيشر، يا راس الشحم، حاشاكم وحاشا قدركم. جو فو جور حبيت نخرج من الداخل. سيتادير الناس واش تقول له نتايا؟ تقول له بلي الانسان راهو في مأزق ما لقاش حلول. واش يجبد لك؟ يجبد لك اللي يقول لك سي اون بو ستوكي لينيرجي، كاين سو تيب دو باتري، كاين دي زوندولور اندستريال كبار اللي نستعملوهم، كاين لو فولون انيرسي، كاين يجبد لك في هذوك كومون فو دير les systèmes, c'est ce qu'on appelle des systèmes palliatifs اللي يستعملوهم المصنعين، c'est-à-dire les industriels. عندهم des industriels ou les centrales ou les pays في الموند عندهم des systèmes palliatifs. c'est-à-dire كي تهبط تطيح une centrale ولا يصرى مشكل، عندهم des systèmes pour pallier et compenser sur le réseau. هاد les systèmes palliatifs مانيش نهضر لك عليهم. un système palliatif ما يقدرش يكومبونسي une consommation à des centaines de milliers de gigawatts تاع قاره ولا تاع بلاد. ce n'est pas possible. les énergies renouvelables راني قللت وهدرت قلت لكم كاع هادشي اللي راكم تشوفوا فيه les éoliennes de source professionnelle. انا نقولها لك اليوم، ما نعرف واش تخدم انت ولا تخدم ولا تصدم. les éoliennes très souvent les opérateurs
يعني les sociétés, les opérateurs اللي خدموا les éoliennes هما يدوروهم pour le graissage parce qu'il n'y a pas de vent. الإنسان ما عندوش حلول. لازم الإنسان وشنو هو l'objectif de la technologie de la science؟ التحكم في الآليات. إذا ما تتحكمش في الآليات تحط بانو وتقعد تستنى في رحمة ربي، جات الشمس ما جاتش، تحط ايوليان تقعد تستنى في رحمة ربي جات ما جاتش، تبني باراج تقعد تستنى في رحمة ربي صبت الشتا ما صبتش. ليتر هيومان ما يحبش هذا الشيء هذايا، بالاخص الدول ولي زاندستريال، باسكو علاه هذا الشيء هذايا سي كيما يقول لكم سي لا لوكوموتيف كيما يقول لكم دو ديفلوبمون et de la stabilité d'un pays. الطاقة la locomotive est considérée comme une locomotive de développement et de stabilité في البلاد. غدوة تحبس الكهرباء على الناس ولا على منطقة كبيرة، لو كاو ينوض. تفهموش معناتها لو كاو خوتي؟ لو كاو ils ont estimé كاين des études sérieuses نداروا، قال لك لو كان تهبط لا كونسوماسيون إلكتريك في بعض البلدان c'est-à-dire les grandes métropoles, les grandes mégalopoles mondiales, le chaos total. سبيطارات يحبسوا الناس تموت، واحد يكون في بلوك اوبيراتوار، واحد سو كيما يقول لكم اسيستونس ريسبيراتوار، كاين ناس في الانعاش، الناس تموت عندهم سيرت دي زوندولور. هذا بركات يقول لي وي عندهم دي زوندولور في زو، وي لوندولور بالي à ce manque ولا à ce manquement pendant quelques heures. عنده 2 heures ou 3 heures. لازم rapidement le réseau يولي. C'est ce qu'on appelle la force motrice ou تولي. Une fois que tu as assuré ta force motrice, c'est quoi la force motrice? C'est-à-dire l'essentiel. Le minimum en délestant le reste, باش الدولة تكمل تسير. Une fois que tu as assuré ça, tout le reste, toute l'autre production ou les moyens de production sont des moyens supplémentaires et additifs ou additionnels. هذا هو البلاصة والمكانة actuellement tu as les énergies renouvelables. C'est-à-dire c'est additionnel et palliatif. فهمتوني خوتي؟ additionnel et palliatif. لازم لك نتايا تكون sûr من نفسك. استغفر الله يا ربي. C'est comme si que je vais tenter de vous simplifier. نلقى لكم un exemple. alhamdoulilah. عندك une voiture hybride. C'est-à-dire تمشي بالessence وتنتج الكهرباء تاعها avec les piles les piles hydrogène هذوك. راك تمشي شفت لا جوج ديسونس هبطت، بصح شفت بلي عندك مازال عندك مثلا une autonomie تاع 50 ولا 60 km encore en électrique. Tu te mets en mode électrique وراك attaqué l'autoroute. Est-ce que tu peux te permettre de le faire? Tu vas me dire non. Tu vas me dire certes ma voiture fonctionne, j'ai encore un peu d'autonomie, un peu de détente, mais ça يخصني rapidement pour pouvoir rouler sereinement, ندير البلان تاع l'essence. On sait jamais les batteries ما يكفيوش لهذا le trajet هذا. Au moins عندي une roue de secours. هذيك l'essence هذاك تاعك quand tu es dans le cas de l'hybride, c'est la force motrice. كي تكون عندك à partir du moment le réservoir تاعك معمر امشي بليلك، y a pas de problème. تشعل الباتري تقول لك جو سوي فيد، tu peux pas te permettre تحبس في نص الليالي في لوطوروت ولا في طريق وين ما كان حتى واحد. l'être humain انا نهضر يا بركات يا بركات يا عبد القا، l'être humain a besoin d'une force motrice qui assure هذاك الشيء. tout le reste est superflu. حنا المشكل تاعنا وين راه ماهوش في السوبرفلو، ماهوش في هادوك par exemple les quelques centaines de mégawatts qui sont produits par les énergies complémentaires. الطاقات المتجددة هذاك الشيء نعرفوا نديروه. راهو يحوسوا حلول، راهم يحوسوا حلول، وعلاه طويوطا وعلاه سيرن او يخدم في سويسرا، وعلاه المخابر الكبرى في العالم MIT الهارفارد اوكسفورد كاع راهم يخدموا باش يسيو يلقاو حل للانتاج نتاع القوة الدافعة la force motrice. Une fois que l'être humain يلحق لهذاك لو ستاد on va vivre sereinement. كاين دي مويان راهم جايين راهم يخدموا عليهم سيريوزمون. قلت لكم كاين بعض البلدان ils sont en train de réitérer les fours solaires، راهم يسيو كيفاش هذوك لي فور سولير يستعملوهم pour une application تاع انتاج كهرباء، راهم يخدموا في دي سنترال de nouvelle génération, c'est-à-dire تروح un épuisement encore plus poussé du combustible
راهم يخدموا pour essayer de développer les moteurs de Stirling, راهم يخدموا يسيو يلقاو كيما يقول لكم des piles encore يعني une application plus grande plus vaste. راهم التكنولوجيا est avancée, d'accord. وراهم يخدموا بالاخص على la fusion à froid. La fusion à froid, l'exploitation تاع l'hélium 3. راهم يسيو يلقاو حلول. هذا bon, c'est de la science-fiction. C'est réalisable, techniquement c'est faisable. تاع l'utilisation تاع l'hélium 3 اللي موجود مثلا في القمر à profusion. Comment pouvoir le rapatrier dans les 40-50 années à venir. هذه يعني في المستقبل تاع الانسانيه. بصح اليوم نهضروا على اليوم الاتر هيومان ما عندوش حل. وعلاه الولايات المتحده وعلاه كما يقول لكم بلدان متقدمه مازالهم بليزينيرجي فوسيل ومازالهم بلو كومون فو دير مازالهم ينتجوا الكهرباء تاعهم les énergies fossiles en général, الطاقة النووية، الفحم، هاد الأشياء هادوما. Parce qu'il faut qu'ils assurent la force motrice. ما يسولوش la force motrice تحبس الكهرباء 24 heures. Le chaos, guerre civile في العالم. الموند يتخلط. على بالكم عندنا des serveurs gigantesques dans le serveur تاع le système BlackRock اللي تسمعوا به. على بالكم لو كان تحبس الكهرباء منه تحبس الإلكتريسيتي. تحبس l'être humain لازم له 50 ans باش يعاود يديماري. تحبس سي فيني. العالم كاع بأسره يحبس. تحبس تروح البنكه ما تعقلكش ريكونيترا بلو تا كارت. لو سيستيم بيوميتريك ما يوليش يعقلك. لافياسيون تحبس. الموند يحبس. دوك يا بنادم قبل ما تهضر وتكتب لي وتجي تقلل معايا خمم 5 سكوند وعلاه السويسريين عيطوا الانسان كيما انا. وعلاه اللونغاج تاعي اي سامبل. وعلاه لي زابوني يحبوني في لاشين هادو ويسمعوا لي ويقولوا لي ميرسي بوكو. Parce que je simplifie le langage. ما ندخلوش les formules mathématiques ou les différences de pression ou نهضر لهم على HD/10 ou les centrales كيما يقول لكم éoliennes de nouvelle génération, les volants à inertie ما نخلط لهمش انايا. هذا الشيء هذا الديسكور اللي قريته نتايا قروه لك في ليكول قارديه لروحك. قارديوهم لروحكم. انا نهضر اون جينيرال. درت لا فيديو هذيك هضرت على الاستهلاك تاع الفرد تاع لانديفيدو. قلت لكم لانديفيدو كونسوم الصباح في المنوض التموي تو لي زاباري تورن ولو سوار تدخل الام للدار التموي الفا ميتر لا ماشين ا لافي التموي تحل الفور التموي تحل الفريغو تعاود تغلق حل عاود تغلق التموي الكومبريسور يعاود يدور وين الدراري يفون لور دوفوار يزاليوم لور لي ماشين تاعهم لا تيلي تدور كلشي يدور. الشوفاج ندخلوا يفي فخوا يا غومي بليس دو شوفاج. الاستهلاك الفردي الصباح والعشيه ما كان لا شمس ولا هم يحزنون. بدا جبد لي قال لي الاستهلاك جو فو زيبانغلي سي كومونتير باش تشوفوا بلي كاين ناس يسون لا كريتيكي جوست بور كريتيكي. ماشي يقول لك ايفيكتيفمون ندخل في لا سوبتيليتي دي مو. واش راه يقول الانسان؟ قال لك الاستهلاك تاعكم. ما هضركمش على المصنعين والصناعه و autre chose. La production élec في الموند انتيي كيفاش تتسير. الاستهلاك تاع لي فيل يعني l'usage domestique, l'usage industriel et l'usage de la force كما يقول لكم surmotrice كاين لا فورم موتريس اللي لازم توفر لهاد الاشياء en délestant autre chose. c'est-à-dire يديروا ان بلانينغ وكاين دي زوندروا ما تقدرش تحبس عليهم الكهرباء. c'est ce qu'on appelle les consommateurs prioritaires. ما تقدرش تحبس عليهم الكهرباء تشكل عليهم خطر. دوكا اون اوزين نعطيكم اكزومبل. اون اوزين تاع بتروكيمياء عندها دي زيكيبمون سو بريسيون عندها دي كيما يقول لكم دي بروسيدي ولا دي بروسيسوس اون كور. تحبس عليه الكهرباء تحبس هذيك الوحده هذيك تولي اون بومب ا روتار دو مونتر تطردك خلاص لانستابيليتي توتال. تحبس عليهم يعني le flux des instruments, ils peuvent plus rien gérer. Il y a des certes, il va me dire, oui, il y a des éléments de sécurité, qu'il y a les soupapes, qu'il y a les FMA, mais ça on s'en fout. كاين des unités ما تقدرش تحبس عليهم، كاين السبيطارات ما تقدرش تحبس، الكازيرنات ما تقدرش تحبس، لو سيستيم بانكير ما تقدرش تحبس، لو سيستيم دو جيستيون تاع لا سيركولاسيون ما تقدرش تحبس. وكاين دي زون تقدر ديليستي، tu peux délester les habitations ولا اشياء من هذا القبيل. دوك كاين ان بروغرام في لو فونكسيونمون. ليتر هيومان والدول والانظمه في الدول خايفين، لور بور بروميير كبيره كاع ماشي كورونا ولا فقدان التيار الكهربائي. دوك ils peuvent pas parier.
ما يقدروش يلونسيو كاع يمت توت لور بي دون كلكو شوز اللي تحط صاري لها كيما الصياد رميت الصناره على بالك بلي كاين الحوت في الواد هذاك ولا في البحر هذه على بالنا بها راك رمي الصناره وتستنى الرزق تاع الله. الدوله ما تفونكسيونيش هكذاك انت تفونكسيوني هكذاك يا هايشر. الدوله ان ايطا نو فونكسيون با نو ريفليشي با كوم توا نو ريفليشي با كوم توا. انا في الخدمه تاعي سمحوا لي جي ان ابيل قلت لكم الخدمه تاعي كي يصراو مشاكل في لاليمونطاسيون في الريزو يعيطوا لي لي زوتوريتي اون بانيك. كومون فوز افي في سا ولا ديليستي وتنا ولا درتنا هادشي. تو نو بو با ما تقدرش دير واش تحب. داكوغ هادشي لا هو في مقدورك. انا لو كان نلقى الحل غدوه الصحراء الجزائريه كاع تولي بانو سولير كاع ولاية تندوف رجعوها كاع بانو سولير قد تونس ولا قد المروك كومبلي كاع تولي بانو سولير وننتجو ناليمونتيو افريقيا وناليمونتيو. هذه سي لوتوبي هذا علم الخيال هذا علم الخيال. كيما هضرت لكم لو كا تاع اليوم 3 على بالنا القمر معمر باليوم 3 عندنا ابوبخي 600 زون تاع اليوم 3 في القمر. بس روح جيبو روح جيب قسامو نتايا روح جيبو تحكم كاميون بيرلي وطلع انت ولا سوناكوب تروح تجيبو تشارجي وتهبط. يا هيشر خمموا écoutez ce que je dis la subtilité تاع لي مو ce que je dis. راهم الناس دايرين آلاف وعشرات الآلاف في المقال اللي درتو في لا بوبليكا بلوتو لا فيديو اللي درتها درت لكم مراجع نتاع دي جورنو كونو جورنال لو موند ميديا بارت وين جبدوا خلفيات تاع هذا الدوسي. قال لك ايفيكتيفمون راهم يبيعوا لكم حاجه بصح رياليتي كلش كذب. بروفيت لكم لي بروتوكول دو كيوتو كذب لا كوب 21 كذب. ما يساف با فير ils ne savent pas faire. لو كان جاو غدوه ils savent faire ويجبدوا ان كرينو نوفو اللي يخدموا فيه ملايين الغاشي ونولوا ننتجوا الكهرباء ونحبسوا لي سونترال. هاد الناس اللي يخدموا في لي سونترال قال بون حبسوا خلاص لقينا لا سوليسيون ايا غدوه نروحوا كاع ليوليان باسكو سا يي اون ا تروفي لا ريبونس او بروبليم خلاص ليوليان نو سوفي. ما كاش حل ما كاش حل. وكاع توت ريفولوسيون تصرا تدريجيا. Puisque tu les carrés, tu sais pas à qui tu parles. Je sais à qui je parle. Je parle à quelqu'un qui a étudié sûrement ou là qui est instruit sûrement. بس جاهل de l'autre côté. الجهل ياكلك من العظم. تعرف واش قراوك في الطابلو باستا جبد لي في الحسابات ما تجبدليش الحسابات. نهضر معاك كونكري. نهضر معاك فاكتويل. وسامبليفي باش لي زابوني يفهموا. باسكو لو كان ندخل لك في لي فورمول ولي فورمولاسيون وبعد الاشياء ما نقدرش نهضر انايا لي زابوني نقول لهم لو كوسينوس في ولا لا فريكونس تاع اون جينيراتريس ما يفهموش الناس. ما تفهمش الناس. كورون التيرناتيف كورون كونتينيو فو ديميستيفيي. نهار اللي نديميستيفيو ندير لهم دي فيديو سامبل نفهموا لهم لو ترونسبور كيفاش يخدم كيفاش لو كورون كيفاش لو شوا ايتي في بور لو كورون التيرناتيف ماشي الكورون كونتينيو وعلاه الحرب اللي صرات بين تسلا واسمو يا ربي اسمو راح لي استغفر الله يا ربي ولا غير اسمو راح لي خوتي. المهم كاين اشياء لازم نديميستيفيهم الناس باش نفهموهم من بعد. وانا قلت باللي الانسان هذا اللي دار هذيك الانترفونسيون عند مبروك بن علا قلت لكم يفو دي جون كوم سا سي ان بيونيي راهو من المجاهدين دو لا بروميير اور راهو دخل في الدومين هذايا. il va former une nouvelle génération ان شاء الله ونلقاو حلول بلو تار. مي بور لانستون واش راهو يهضر انا تهضر لي انرجي رونوفلابل في الجزائر سو ني با بوسيبل. تو بو لابليكي بالك في المدن هذوك النائيه. واحد عنده كوخ ليطا يجي يستالي له دي بانو سولير فوق دارو باسكو حنا عندنا نو سوليمون beaucoup plus important يعني يقدر il peut être autonome toute la journée ou une partie de la nuit. تحط له لي باتري هذوك منا يقدر يشعل لومبا بصح باش تدخل لي تشعل لومبا واللي عنده دو بي سي في الدار وعنده ليكرون بلا وعنده الفريغو وعنده ماشينه لافي سو ني با بوسيبل. لي باتري ما يكفوش لازم لك دير له اونجولور تاع اوزين في دارو qui vaut des milliers de centaines de milliers d'euros. Ce n'est pas possible. C'est-à-dire لازم l'application تاع ليلك في الجزائر تولي à titre individuel. C'est-à-dire دار الديور المنازل النائيه نديروا حسابنا الدوله قال بون نديروا لهم هنايا اون لينيا اوتونسيون باش نلحقوا الفيلاج شحال تستقام. ادميتون قال تستقام لنا 1 مليون دورو. لو كان اليمونتيهم كاع بدي بانو سولير اللي طاح البخي تاعهم ودي باتري اللي يقدر يشعل لومبا ويشوف لا تيلي ويل اسور لو مينيموم دو سي بوزوان. شحال قد تستقام 50 ايا اون انفيستي دون سو سونس. هكذا تخمم الدوله ما تخممش كيما انت.
l'utopie نديرو كيما يقول لكم on attaque une mouche avec un bazooka نكسروا كاع الدار نو لازم تكون راسيونال وانت انسان ماشي راسيونال سا مارش دوكا تحدث من القناه وجيسبير ما نحذفكش جيسبير اذا كنت راجل وجزائري حر عندك النفط ديجاج وحدك حذف روحك وروح سا مارش باسكو راح نبهدلك تبهديله انترناسيونال سا مارش خوتي دوك نعاودو نوليو لا دوزيام بارتي دو سوجي وين هضرنا على سياسه القنصليات فتح القنصليات على بالكم ما يخفاش عليكم je ne vais pas vous mentir راكم على بالكم السياسه الامريكيه حتتبدل هذه الناس كاع على بالها حتتبدل اسبيرون ان شاء الله اذا كتب الله يجوز هذا بايدن باسكو ترامب هذيك لو سيستم تاع امريكا فيرست الوغ كو الامريكان البروبليم امريكا فيرست مليح عليه هو نستعرض به رجله بصح المشكل العالم باسره يمشي بدراهمهم دوك امريكا فيرست والعالم تبلوكا ما فيهاش دير لي امريكا فيرست بصح ان سارتان دوغري سا مارش كيما انا نقول لكم الجيريا فيرست بصح ان سارتان دوغري ما نقدروش نقفلوا على نفوسنا لازم لك تعهدات تجاريه وتبادل تجاري وخدمه مع الناس وبعض الجيران هذه تا با لو شوا سي كوم سا الدنيا دنيا داكوغ ما تقدرش نتايا في حومتك تربح لهم كاع العيب وتغلق على روحك ودير باربوري D'accord? Donc tu ne peux pas. يقولوا ناس زمان يقول لك نهار اللي يصلك المشكل لو بروميي اكي تا بوزوان عندك جار وحنا الحمد لله عندنا 5 جيران شكوبيستان نساوهم 5 جيران عندنا توانسه عندنا الليبيين عندنا الموريتانيا عندنا المالي سامارش الحمد لله يا خوتي حنا ما راناش مسحقين كما يقول لكم جار سوء زياده دونك السياسه الامريكيه حتتبدل دونك تراقبوا اتونديفو un changement de direction politique mondiale. إذا جاز هذا بايدن إن شاء الله. D'accord. C'est-à-dire la politique mondiale. Est-ce que je vais vous dire حتتحسن ولا ما تتحسنش؟ الله أعلم. ما قريتش البروغرام تاعو en entier, mais على بالي بلي veut une coupure et une cassure مع le système Trump. Ça veut dire que ما نقدروش نديرو pire que Trump. Trump c'est le pire. لحقنا le pire. Donc نتمناو إن شاء الله هذا بايدن يجي بروغرام جديد. Où vous allez voir très probablement نقص التصعيد مع إيران. هذه c'est très probable. C'est plus que probable كاع. donc في الأشهر القادمة. إن شاء الله نهار اللي تنقص التصعيد مع إيران نديروا حملة وجيسبير إن شاء الله كو ليتا ألجيريا يحل قنصلية في الجزيرة اللي بين إيران والإمارات. نسيت اسمها راح لي خلط لنا هذا بدقه خلط لنا كلش كاع نديرو قنصليه كاين ناس يقولوا لي ويا 500 بيرسون ديدون نديرو قنصليه صحراء دي مليون الاماراتيين عندهم كاش حيوانات بشريه تاع البلايغ والقناضر في الصحراء ما عندهمش في الصحراء الغربيه دونك حنا نحلوا قنصليه ان شاء الله غير ينقص التصعيد ولا لوفي بارسيال دو لومبارغو لازم الجزائر المثل بالمثل النقطة النهاية واش نديرو فا بروسبكتي بوسي لو بوشون شوي ان شاء الله كاع لي زينمي الاعداء اللي ما تحبهمش الامارات نتحالفوا معاهم هذه هي ندير وعلاه باسكو عيبك سابق حنايا عندنا ندير لكم لو ليان ان شاء الله عندنا الناس كيما حمراك روح محمود حمراك روح الجزائري الدكتور الجزائري اللي الناس ما على بالهمش a participé même dans les coulisses pour la négociation تاع les accords d'Évian كان مع une équipe technique لاستقلال الصحراء الجزائرية باسكو فرنسا ما حبش تعطينا الصحراء هو نيغوسيا معاهم il a participé باسكو يعرف الارقام والاشياء من هذا القبيل كان ديجا اطار كبير في الشركات النفطية الفرنسية سي اون تيت incroyable خرج même في لي كابل ويكيليكس ندير لكم جو في ايساي دو فو ميتر لو كابل ويكيليكس اون انجلي ولا ايساي دو فو لو ترادوير سا مارش خوتي هذا حمراك روح هو مؤسس الشركه النفطيه الاماراتيه وكاع الشركات تاع الدويلات هذوك السعوديه ما حبش تعاونهم على ليبوك خافت منهم صافي كي زافي دو بوتونسيال قالت لهم ديميرديفو كانوا غير القناضر والباعير والخيم جاو عند بومدين قالوا له يا بومدين عاونا وانتم قدرتوا
تأمموا وقدرتوا ديروا اشياء عاونونا طرحا باباكم. بعد هذا حمراك روح اسس الشركه النفطيه، بنى وكما يقول لكم اسس كاع الشركه النفطيه، ستادير من لا بروسبكسيون حتى للبيع، ورا لهم كيفاش يبيعوا، كيفاش يميعوا الغاز، كيفاش يديروا كلش كاع لي بروسيدي كي والالجيري هذيك ليبوك اون ايتي على لا بوينت. داكو خاوتي. النقطه الاولى عبد الحفيظ بوسوف، هاد الدويله هاديه، الدويلات هادو امارات وقطر وهاد الدويلات كيما يقول لكم لي بواط دالومات هادو تاع الخليج. عبد الحفيظ بوسوف هو اللي كان مستكلف بتسليح الثوره الجزائريه. كي خلصت، كي دينا الاستقلال خلصت الثوره، راح ليترونجي، راح سويسرا اونتر لا سويس وفرنسا. كان عنده صديق واحد اخر كان عايش في سويسرا على ليبوك، كان بائع اسلحه انترناسيونال. ils ont renoué les liens. ولا بوسوف كانوا عنده لي كانو في مصر، لي كانوا في لي زيكس بيي تاع اللي كانوا في اليو ار اس اس زمانيتو. عاود ولا هو يبيع لهم السلاح، باسكو السعوديه ما كانتش حابتهم يطلعوا يولوا منافسين، هادو قطر والامارات وهاد الدول كاع. السعوديه فولي غاردي لو ليدرشيب، هاد الدويلات حبتهم يقعدوا ساتيليت، قال نتوما ما تبوجوش تقعدوا بالخيم ومنا. دوك الجزائر عاونتهم شراو السلاح. بوسوف بعت دي كونسيي فورماو لهم الجيوش تاعهم او ديبي. محمد حمراء كروح الجزائري مؤسس والرئيس العام تاع الشركه النفطيه الاولى الاماراتيه والخليجيه، كاع هذوك الدويلات كاع كي شافوا النجاح الاماراتي كاع جاو يجريو، قال ورونا حلبهم كاع. دونك هاد الناس نكارين الخير. الناس اللي ما تعرفش التاريخ يقول لك وي الامارات نكارين الخير، هادو صحاب البلايغ هادوما نكارين الخير خاوتي، ما يجوش فيهم الخير. دونك ان شاء الله ابخي لو شونجمون دو لا بوليتيك امريكان تراقبوها، نعاودو نقصرو، مازال الوقت بيناتنا والزمان طويل. نقولوا لي ايفيكتيمون تو افي ريزون، حتى تبدل ان شاء الله. اذا جاز بايدن واذا جاز ترامب كي با بروبابل مي بوسيبل، هذيك حاجه واحده اخرى. مي اذا جاز بايدن السياسه الدوليه لامريكا والعالم باسلحه تتبدل. دوك لي كارت فون ات روباتو سا مارش هاوتي اي سيغمون فيزافي دو ليران. نهار اللي تنقص التصعيد اللي داروا ترامب، باسكو اوباما عاود فتح المجال لايران، يعاودوا سيغمون هاد الديمقراط يحلوا الايران، غير ايران تستراح شويه نديروا قنصليات. سا مارش خاوتي. المثل بالمثل، المثل بالمثل باش يفهموا. يقول لك ما يقدرش يقول لك بوركوا تو في سا، تقول له انت تو في سا جي في سا. هذه هي داكو خاوتي، هذه هي لازم سيتادير نكونوا لا ريسيبروسيتي. سي سامبل، سي سامبل. ترفد حطبه نرفد حطبه، تجيني بيدك نجيك بيدي، تسب نسب. داكور، ما نديرش تصعيد، ما نسبقش للعيب ولا نفوتك في العيب، ندير لك العيب وبالمثل. سا مارش حبابنا. دونك جيسبر كو لا فيديو هذه عجبتكم. سمحوا لي هاد لا ريبونس هذا تاع عبد الدقه هذا اللي يدور لي راسي. تو نسي با كي تو بارل، جو بارل ان صباط سميلا 44. J'espère Inch'Allah elle va quitter cette chaîne toute seule, parce que sinon je vais prendre l'ijra'at nécessaire للحذف, parce qu'on n'a pas besoin de démagogue والناس اللي يدخل لك في لو ديتاي du mais oui mais. نهضروا حنا جلوبال باش الناس تفهم بلي الانسان والانسانيه خوتي ما عندناش حل. والجزائر في لو كا ايشيون لو بودجي نقص، الدراهم نقصوا، رانا العالم في ازمه، رانا نستناو الانتخابات الامريكيه فا غوديريجي لو موند بالك غودوني اون امبولسيون، باسكو نحبوا ولا نكرهوا الامريكان اللي يحكموا العالم، نخدموا بدراهمهم، نتبادلوا ونتعاملوا دولار. داكور، دونك اوني ديبوندون دي زيتازوني لو موند اونتي، ماشي غير وحدنا، ماشي انت ولا انا، العالم باسره. سا مارش خوتي. دونك نستناو دي بريميس ان شاء الله ابخي نقص الكورونا منا. الجزائر doit prendre des nouvelles directives et nouvelles politiques كيما يقول لكم دبلوماتيك، لازم نغيروها نهائيا توتالمون. وعلى بالي بلي صبري مقدمه لي كاباسيتي دو لو فير، يخلوه يخدم برك. سادير النظره تاعنا الدبلوماسيه، شكون صاحبك شكون عدوك، فوق تتبدل. سا مارش. وان شاء الله يحبس الغاز، يحبسوا الخدامين، ونحلوا قنصليه في مليليا اذا كتب الله. قلت لكم عليها فول دوازو اون ديستونس تري تري بروش دو غزوات. سا مارش خوتي، غزوات.
Je vous dis à très bientôt. Wassalamu alaikum.